شي clients ديالنا وشي متابعين ديالنا على اليوتيوب قالوا لنا صور لينا البلاكات اللي كاينين، plaque اولا بابيليز. المهم مرحبا، غنوريكم هذا الموديل الاولاني هذا اللي السمية ديالو كيراتين، kératine protéine. عندنا هذا الشكل مزيان، الكابلي ديالو ها هو، عنده هاد اللعيبة هادي كيدور. كاين الاغلبية اللي كتكون هادي مفيكسيه دغيا كتمشي، دابا هادي كدور. هذا راه المزيان، الثمن ديالو كيدير 150 درهم، 140 هو الثمن الاخراني ديالو، 140 درهم الثمن البيع ديالو. عندنا هاد الثاني هذا ميكسي صالون السمية ديالو، ها هو حتى هو راه نفس الخدمة، عنده كاع هادو كيدورو هكا تيبقاو صالحين مزيانين. الدرجة ديال الحرارة ديالو فيه من 450 حتى ل 750، la qualité مزيانه حتى هو. هذا الثمن ديالو باش كيبقى 130 درهم، 130 درهم هذا الثمن ديال البيع ديالو. عندنا هاد الشكل ثاني اخر ميكسي صالون حتى هو نفس السمية، ها هو. هذا ناقص شي شوية على هاد الاخرين. هذا درجه الحرارة ديالو فيه من 300 حتى 450 الدرجة ديال الحرارة. الثمن ديالو 110 درهم باش كيبقى، 2200، 110 درهم باش كيبقى هذا. عندنا هاد الشكل الاخر هذا الرابع هذا، هاد الشكل هذا كيدير 100 درهم، 100 درهم اللي كيدير هذا. هادو كاملين دابا راه موجودين عندنا في المحل دابا. عندنا الشكل الاخر هذا، هذا في درجة الحرارة من 160 حتى ل 220. ها هو zoom اللي نشوفو بحال دابا. هذا راه ما كدورش ليه، هادي مفيكسيه، يعني هادو اللي تيكونوا ناقصين شوية في الثمن ديما تيكون فيهم الصعوبة هكا، خص الواحد يحاول عليه الا بغى يبقى. هادي دابا راه ما كدورش. المهم درجه ديال الحرارة ديالو فيه من 160 حتى ل 220. عندنا هاد كيمي هذا هو ديال 70 درهم. هذا ما فيهش هو حديده، يعني ماشي plaque، هذا كيدير ال broclage، هذا كيبروكلي. هذا الثمن ديالو 70 درهم. ومرحبا بكم، اللي خصو شي حاجة يتواصل معنا. السمية و localisation ديال المحل غادي نخليها لكم هنايا في صندوق الوصف، وغادي نخلي لكم النمرة، واللي بغى شي حاجة مرحبا مرحبا.